صباح الخير. فقرتنا اليوم عن السعال عند الأطفال. من الأشياء اللي بتصير كثير عند الأطفال ومن المشاكل اللي بتشوفها الأمهات والأطباء بعياداتهم، السعال عند الأطفال خصوصاً عند الأطفال الصغار. عادة الأم أول ما تشوف البيبي بلش يسعل أو الطفل بلش يسعل بتروح بتلجأ لأي أدوية بتلاقيها عندها بالبيت أو بتجيبها من الصيدلية. بس رح نحكي لكم أكثر اليوم بفقرة اليوم عن أنواع السعال، كيف تعرفي تشخصي السعال وإمتى تشوفي الدكتور، وإيش تحكي للدكتور أو كيف تساعدي الدكتور بتشخيصه للسعال. ورح نحكي كمان عن العلاجات البيتية اللي بتقدري تعمليها بالبيت والعلاجات بالأدوية. السعال هو حركة فجائية بتصير من الرئة نتيجة وجود أي جسم غريب جوا القصبات الهوائية. فإذا القصبات الهوائية شافت إنه في فيروس أو أي جسم غريب جوا القصبات الهوائية بتروح بتصدر مسج أو رسالة للعقل، لخلايا العقل، وبتنتج عن هذا تقلصات بالعضلات، العضلات اللي بتكون محيطة بالقصبات الهوائية، وبنتج عن هذا الحكي حركة فجائية بتؤدي للسعال عشان نطلع أي جسم غريب موجود بالقصبات الهوائية. أسباب السعال، ليش بيصير عندنا سعال؟ أول سبب اللي هو التهاب فيروسي أو جرثومي بالقصبات الهوائية أو بالجهاز التنفسي بتؤدي للسعال. ثاني سبب التحسس، كثير من الأطفال بيصير عندهم سعال نتيجة تحسس من أي شيء بالهواء أو أي شيء أكلوه أو شموه. ثالث سبب الربو بنتج عنه تقلصات بالشعيبات الهوائية، وهاي التقلصات بتؤدي لسعال. وكمان في عنا من أسباب السعال هي التعرض للتدخين. التعرض للتدخين هو من أكثر الأشياء اللي بتصير حوالي الأطفال وبتؤدي للسعال. كمان من أبرز أسباب السعال هي سعال بالليل. السعال ليش بيصير أكتر بالليل؟ لأنه الطفل إذا كان عنده مشاكل بالجهاز التنفسي زي رشح أو إنفلونزا وبيروح بينام بالليل، كل الإفرازات المخاطية اللي بتنتج من المنخار بتنزل على الجهاز التنفسي وعلى البلعوم وبتؤدي لسعال، لأنه بتعمل زي حركة بالجهاز التنفسي وبتؤدي لسعال. فهاي هي أهم أسباب السعال اللي بتصير عند الأطفال. السعال النباحي بنتج عن التهاب بالحنجرة، وعادة بيصير بنص الليل. بتلاقي إنه الطفل قام فجأة وعم بسعل بطريقة زي النباح، طريقة كتير بتخوف للأهل، وممكن كمان يصاحبه صعوبة بالتنفس. فملاقي الطفل لما يأخذ الشهيق بأخده بطريقة صعبة زي هيك، وبصير يصيح أو يصير يسعل بطريقة فيها صياح. هذا السعال النباحي بنتج عن التهاب بالحنجرة، ولازم نشوف الطبيب فوراً أو المستشفى لنشوف الطوارئ عندهم. السعال الثاني هو السعال الديكي. السعال الديكي بيجي سعال متكرر مع صوت زي صياح الديك، ومرات بينتهي بأنه يراجع الطفل، وكمان بيصاحبه صعوبة بالتنفس، وعادة صوته زي هيك. السعال الديكي نتيجته التهاب بالقصبات الهوائية، ومرات بيكون التهاب بالشعيرات الهوائية. السعال الثالث هو السعال المصاحب لصفير، واللي صوته زي هيك. هذا السعال بيكون في معه صوت زي صفير، واللي بيكون نتيجة جسم عالق بالقصبات الهوائية، ولما يسعل الطفل بيكون عم بسعل مع صفير. وعادة بيكون للأطفال اللي عندهم ربو أو حساسيات بيكون في صوت مع صفير. لما نشوف في سعال مع صفير لازم مراجعة الطبيب فوراً. والسعال الرابع هو السعال التحسسي، اللي بيصير عادة من أي جسم غريب حوالي الطفل أو أي رائحة غريبة، وأبرز هاي الروائح هي رائحة الدخان أو رائحة القلي. ممكن يعمل سعال تحسسي، وهو سعال عادي ما بيكون فيه معه أصوات، بس هذا بدنا نشوف الطبيب، ولازم دايما نعرض الطفل على الطبيب عشان نعرف شو هي الأشياء اللي عم بتعمل له تحسس ونقلل منها، ونعالج الحالة من عبكير، من لما الطفل يكون صغير عشان ما تتفاقم لبعدين. إمتى تراجع الطبيب؟ كثير من الأمهات لما يشوفوا إنه ابنهم عنده سعال بيروحوا على الصيدلية بيجيبوا أي نوع دواء أو أي نوع دواء هي عندها إياه بتعطيها، بس هذا الإشي غلط، لأنه هيك أنت عم بتخربي كل الأعراض أو بتخبي كل الأعراض اللي بتكون ناتجة عن مرض تاني، وما بنعرف شو هو المرض أو شو هو سبب السعال. فلازم تراجع الطبيب إذا الطفل عنده حرارة عالية مع السعال،
أو إذا الطفل لما يسعل عم بيطلع دم أو بلغم لونه زي أخضر، أو إذا الطفل لما يسعل عم بشعر بألم شديد بالصدر وبكون كتير تعبان، أو الطفل لما عم بسعل عم بنتج عن السعال صياح زي صياح الديك أو صوت نباح أو صفير خصوصاً بفترة النوم. إيش لازم تعرفي لما تروحي عند الطبيب أو كيف تقدري تساعد الطبيب بتشخيص المرض؟ الطبيب رح يسألك أسئلة رح تساعده بتشخيص المرض عشان يعطيكي العلاج اللازم. من الاشياء اللي لازم تعرفيها قديش طفلك صار له عم بقح، كم من يوم، كم من اسبوع، كم من شهر. هاي من الاسئله المهمه اللي لازم، او المعلومات المهمه اللي لازم تحكيها لطبيبك. ايش الاشياء اللي بتزيد من سعال الطفل؟ مثلا ممكن اذا بشم ريحه دخان بزيد، ممكن اذا بتعرض للهواء البارد بزيد. فهاي من الاشياء اللي لازم تحكي عنها لدكتورك. وكمان اذا الطفل لما عم بسعل براجع او بحس بالتعب أو بنتج عن السعال أصوات غريبة أو براجع دم أو بيطلع بلغم لونه أخضر. في أشياء ممكن تعمليها بالبيت رح تساعد بالسعال، بتقلل من أعراض السعال، بتقلل من حدته وبتريح الطفل. أول إشي استعمال هيوميديفاير أو اللي هي مبخرة بتطلع هواء فيه مي، اللي هو يعني بخار مي بغرفة الطفل، مش نعرضه للبخار. هلأ هذا بيخلي جو الغرفة رطب وبيحاول عادة بيكسر كل الإفرازات المخاطية اللي بتنتج خلال فترة السعال وبيخفف من حدة السعال. هاي اشياء بنقدر نعملها بالبيت. كمان بتقدري تعطي الطفل اشياء بتزيد من مناعته زي شوربة الدجاج أو فيتامين سي. كمان نقدر نعطي عسل. العسل من الاشياء اللي بتطري الحلق وبتخفف الجرح اللي ممكن يصير لما الطفل يسعل إذا كانت السعلة قوية. من الاشياء اللي بتشبه العسل ممكن سكر فضي أو اشياء زي الدبس، اشياء حلوة ممكن تلين الحلق. كمان المشاريب الساخنة زي اليانسون، البابونج، كل هاي الاشياء بنقدر نعطيها للأطفال فوق سن ال6 أشهر. أما إذا طفلك تحت سن ال6 أشهر وعنده أحا ما بتقدري تعطي هاي المشاريب. إذا كنتي عم بترضعي رضاعة طبيعية أنتي بتشربي هاي الأشياء وبتعطيها بحليبك. من الأشياء كمان اللي بتفيد بالسعال هي إنه تستعملي الفيكس أو المنتولاتوم اللي هو زي النعناع على إجر الطفل من تحت وتلبسيه جرابات، وبالليل وهو نايم بتخف السعلة لما هيك تعملي. العلاجات بالأدوية بتصير عن طريق الطبيب، فلو سمحتوا ما نعطي أي علاجات من راسك بالبيت. العلاجات هي أنواع، في علاجات بتثبت من السعال فبتوقفه، في علاجات بتقلل من حدة السعال، وفي علاجات بتطري الحلق زي العسل وهاي الأشياء. فلازم هون استشارة الطبيب وما نعطي أي دواء للسعال بدون استشارة الطبيب. هيك احنا بنكون خلصنا فقرتنا لليوم. اعطيناكم معلومات عن السعال، كيفية تشخيصه، امتى تشوفي الدكتور، وايش الاشياء اللي بتساعدك لما تروحي عند الدكتور لتحكي له اياها ليعرف هو كمان يشخص السعال صح، والاشياء اللي بتقدري تعمليها بالبيت لتخفف من حدة السعال، ومعلومات بسيطة عن أدوية السعال. وأنا برجع بشوفكم بالأسبوع الجاي بفقرة الأمومة والطفولة ببرنامج دنيا دنيا.